Face à face. هاي كرة، هاي كرة، او الهدف. هذا هو البيت. او الهدف، يلا يا عمورة، يلا يا عمورة، هوبا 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 هوبا، ضيعت يا ولد القحبه انت عموره، هذا عموره ولد القحبه هذا، والله ولد القحبه هذا، اقسم بالله. او الهدف، يلا يا عمورة. عطيني صاحبي، عطيني صاحبي. يلا يا عمورة، هوبا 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 هوبا، ضيعت. ولد القحبه انت عموره، هاد عموره ولد القحبه، اقسم بالله. ما كاينش شي تفسير اخر، شي تفسير لهاد عموره ما كاينش ديال تفسر ليه وتلقى ليه الحل ولا زبي. الحل الوحيد ديال هاد عموره هو انه ولد القحبه. شنو هي هادي؟ عطي صاحبك الزبي. عمورة. ما فهمتش انا علاش طمعت لهاد الدرجه. او الهدف، يلا يا عمورة، يلا يا عطية، ما باغيش يماركي. عمورة، هوبا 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 هوبا، ضيعت يا عمورة. لا زبي، كنت انا مدرب غنخرجك، وماشي غير غتخرج، فاش تدخل vestiaire لا غياخذوها في Discord. كنت باغي نقول واحد الكلمة ولكن غتهزوها في Discord، يعني زبي الا قلتها غنسلخوك في ال vestiaire. فاش غتخرج غنسلخوك في ال vestiaire بواحد الطريقة اخرى، حيت نتوما انا عارفكم اولاد القحاب شنو كديروا في Discord.